السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة وسنة هجرية، سنة سعيدة، سنة هجرية. نتمنى ان شاء الله تدخل عليكم بالصحة والعافية يا رب العالمين، ويرفع علينا الوباء يا رب. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui je vais faire avec vous un gratin d'aubergine. C'est un roulé que je vais faire aux aubergines et farci aux pommes de terre et viande hachée. اليوم البنات ان شاء الله ندير معكم واحد الكراتان ديال الباذنجان معمر بالبطاطا والكفته، كيجي روعه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه. ننتقلوا للمقادير. بالنسبه لهاد الوصفه البنات غادي نحتاجوا بيان سور الباذنجان. عندي هنايا 4 ديال الباذنجانات. وبالنسبه للحشوه اللي غنعمر بها هاد الباذنجان عندي هنايا 4 ديال البطاطس وبصله، وعندي هنايا شويه ديال اللحم مفروم من الكفته. وغادي نصاوبوا واحد لاصوص طوماط اللي غادي نديرو فوق هاد الكراطه. غادي نحتاج الطماطم، واحد الفلفله، واحد الراس ديال الثوم، وغادي نحتاج البصله هذا بالنسبه لاصوص الطوماط. وغنحتاج التوابل، الفلفل الاسود، الملح، غنحتاج البابريكا، الكمون وشويه ديال الكركم. Pour faire cette recette, j'ai besoin d'aubergines bien sûr. Pour la farce, j'ai besoin de pommes de terre, un petit peu de viande hachée, un oignon, et je dois faire une sauce tomate que je vais mettre sur mon gratin. J'ai besoin de la tomate, poivron, une gousse d'ail, un oignon, les épices, poivre, du sel, paprika, du cumin et du curcuma. اول شيء البنات كنقطعوا الدنجال ديالنا هكذايا يكون رقيق باش غادي نصاوبوا دوك les petits cigares ديالنا الدنجال. Donc je vais couper mes aubergines de cette façon. Faut que ça soit fin, pas trop fin, mais كنقطعوا الدنجال ديالنا البنات هكذا ديالنا غادي ندخلو الفران. بعد ما قطعنا الدنجان ديالنا البنات غادي ندهنوه شويه بزيت العود. Donc je vais badigeonner mes aubergines avec de l'huile d'olive من وجهتين. غادي نملحو شويه ومن بعد غندخلو الفران البنات. غير يتحمر ليا شويه، ما خصوش يتحرك باش يقدر نلويه ونعاودو نرجعو. دونك جو في le mettre au four 10 minutes jusqu'à un quart d'heure. بالنسبه للحشوه البنات انا غادي غنحك البصله ديالتي والبطاطا. وغادي نحكو البطاطا ديالنا. Donc je vais râper l'oignon, je vais râper ma pomme de terre. بعد ما حكينا البطاطا ديالنا والبصله ديالنا البنات غادي نديروهم دابا يتشحروا الماء. درت الزيت في المقله. Donc je vais mettre ma pomme de terre et l'oignon râpé. غادي نخليوهم يتشحروا. هذه الحشوه ان شاء الله اللي غنعمروا بها. Donc je vais laisser cuire ma pomme de terre et l'oignon. نملحوها. Donc je vais saler, poivrer. البنات غادي نديرو دابا لاصوص طوماط اللي غادي نديرو فوق هاد الكراطاي ان شاء الله. دونك كنديرو الزيت العود. دونك je vais préparer ma sauce tomate. Je mets l'huile d'olive, je mets la gousse d'ail. كندير هذاك الدريس ديال الثومه، غنقطعوهم عشوائيين لان مازال غنطحنوا هاد لاصوص. هاد لاصوص كتجي هائله البنات. ديروا بها البيتزا ان شاء الله، ديروا بها يعني كتجي من السما ما شاء الله.
كنقطع كلشي عشوائي. وكنقطعوا الطماطم. دونك درت البصله، الفلفل، الثوم، وكندير الطماطم. Donc pour préparer ma sauce, je mets l'oignon, l'ail, le poivron, la tomate. دابا كنملحوا الصوص طوماط ديالنا البنات. ندير الفلفل الاسود، وغادي ندير شويه ديال البابريكا، شويه ديال الكركم. Donc j'ai salé, j'ai poivré, j'ai mis un peu de paprika, un peu de curcuma, et donc je vais laisser ma sauce, tout ça cuire, et après je vais mixer. Donc غنخلي هادشي يطيب البنات، ومن بعد ان شاء الله غادي نميكسيو هاد لاصوص هادي. بالنسبه للحشوه ديالنا البنات، البطاطس والبصله، دونك طابوا لينا. غادي نزيدوا ليهم الكفته، اللحم المفروم. دونك دونك je rajoute la viande hachée sur mes pommes de terre, oignons. Ça sera la farce. غادي نحرك هاد المكونات ونخليو هادشي الكفته ديالنا طيب وتنسجم مع البطاطس ديالنا. Donc je vais laisser ma viande hachée cuire pour faire ma farce pour les aubergines. الحشوه ديالنا البنات وجدات، غنخليوها هنايا تبرد. Donc notre farce elle est prête, on va la laisser refroidir et après on finit la recette. بعد ما طابت لينا لاصوص طوماط البنات غادي نطحنها ونرجعوا باش نكملوا الوصفه ان شاء الله. Donc je vais mixer ma sauce tomate que j'ai préparée et on revient pour finir la recette. البنات دابا غادي نديروا الكراتان ديالنا. دونك عندي هنايا واحد البلا غادي ندهنو بالزيت، ندير ليه زيت العود. Donc je vais badigeonner mon plat avec de l'huile d'olive. ودابا غادي نعمروا الدنجال ديالنا بالحشوه. دونك الدنجال ديالنا كما قلت لكم درناه في الفور، كنحاولوا نصاوبوا بحال دي بتي غولي ونحطوه في البلا. Donc je vais mettre ma farce dans mon aubergine et je roule et je dispose dans le plat. كنكملوا هاد الطريقه هادي البنات. البنات نتوما كتشوفوا استفت الباذنجان ديالي وبقات ليا شويه د الحشوه، ما غاديش نخليها، غادي نديروها هكذايا في البلا، نخليوها حشوه نزيدوها هكذا. ما بقى لياش دنجال، ما بقاتش البلاصه، نديروها هكذا في الجوانب. Donc il me restait un petit peu de farce, je la mets dans les places vides là. ومن بعد حبايبي غادي نديرو لاصوص طوماط ديالنا اللي صاوبنا، غادي نكبها فوق الكراتان ديالي. دونك جو مي ما صوص طوماط. تقدروا تزيدوا شويه ديال الزعتر في لاصوص، ولادي ما كيبغيولياش الزعتر. Donc vous pouvez rajouter du thym dans la sauce tomate si vous aimez. Moi j'ai pas mis parce que les enfants ils adorent pas ça, le goût. Moi j'adore, mais bon.
وكنديروا لاصوص طوماط وكنديروا فوقها الفرماج. وغادي ندخل الكراتان ديالي للفران البنات حتى غادي يتحمر ليا تقريبا كلشي طايب، واحد 20 دقيقه. دونك الفران ديالي مسخن على 180، ندخلها واحد 20 دقيقه تغراتين ليا الكراتان ديالي. Donc le four il est chauffé à 180, je vais mettre mon gratin 20 minutes et après on revient. البنات الكراتان ديالنا ديال الباذنجان معمر بالبطاطا والكفته كيجي بهذا الشكل هذا. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوش تلايكيو الا عجبتكم الوصفه، وفي انتظار وصفه قادمه ان شاء الله. كنقول لكم الى اللقاء وكل سنه وانتم طيبين. Notre gratin d'aubergine farci aux pommes de terre viande hachée, donc il est prêt. Et donc en attendant une autre recette sur ma chaîne, je vous dis à bientôt et bon appétit bien sûr.